خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما سبق وحضرت معكم الوصفه نتاع السعال الشديد بالبصله والحمراء والعسل. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم ثاني وصفه حتى هي خاصه بالسعال. لهاد الوصفه ان شاء الله نحتاج ليها واحد الحبه نتاع الحامض. هنايا عندي حبات 7 حبات نتاع القرنفل او المسمار او عود النوار، يعني على حسب التسميه كل واحد كيسميه. عندي كاس او فنجان هكا عامر تاع الماء عادي بالسقايه من الروبيني، وعندي عسل حر. بسم الله، نبداو على بركه الله. اولا غادي ناخذ هاد الحبه نتاع الليمون الحامض، نقسموها نقطعوها هكا على 4، تجي هكا عاود على 8 هكا. نضيفوا ليها هاد 7 حبات نتاع القرنفل وهاد الكاس نتاع الماء. غادي نوضعوها على النار، نخليوها من بعد ما تغلي، يعني كي توصل درجه الغليان. في هذه المرحله نتاع درجه الغليان نحسبوا ليها 5 تاع الدقائق ونطفيو عليها النار. غادي نديروها على النار، من يوصل درجه الغليان نحسبوا له 5 دقائق ونطفيو عليه النار. انا غادي نرده في البوطه يطيب ونرجع معكم. ها هو الخليط ديالنا بعد ما وصل درجه الغليان، هو هذا. كما كتعرفوا الحامض راه كينقي القصبات الهوائيه هو والقرنفل، يعني هذه وصفه الا ما نفعتناش ما غاديش تضرنا، ما عندها حتى شي مضاعفات، ياخذوها الكبار والصغار. انا اللي كنجيب لكم الوصفات اللي كنستعملوهم الاطفال، ماشي الرضع. هذه ماشي الرضع، الاطفال. كنكرر الاطفال والناس الكبار، يعني شباب او شيوخ. او نصفيو هذا الخليط هنايا، يعني بنخليه يطبخ 5 دقائق، ما نقصش لينا الماء، بقى هو. نضيفوا لها العسل حسب الحاجه. انا غادي ندير هكا معلقه صغيره عامره مزيان. نحاول نقلبها هنايا في هذا السائل، راه سخون، غادي تذوب معنا هذا العسل. والمشروب ها هو جاهز، وصدقوني والله الا لذيذ، بحال العصير، على شكل العصير، يعني حتى الاطفال غادي يحبوا يشربوه، ما غاديش يمانعوا الا صاوبته لهم. والله يشافي الجميع، والله يفاجئ علينا هاد الغمه بالخير وعلى خير ان شاء الله. حنا كنحاولوا نديروا الوصفات هكا، وكاين وصفات مازال اخرين. المهم الا كان بالامكان غادي نحطهم خاصين هكا بالسعال. وكما وعدتكم مازال ما نسيتش الوصفه نتاع الرضع، ان شاء الله غادي نديرها معكم في الايام القادمه. وشكرا لكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساونيش بلي لايك والتعاليق الايجابيه. شكرا لكم، واللي مازال ما اشتركش معايا في القناه مرحبا به، اهلا وسهلا. وشكرا لكم، في فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.